الحمد لله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، والصلاة والسلام على المبعوث للخلق بالتبصير والإنذار سيدنا محمد وآله وصحبه أولي الليل والأبصار. أما بعد، فيا أيها الناس تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. أيها الناس، حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وسينوا بميزان السريحة جميع أعمالكم، فما وفق منها قسطان السريحة فدوموا عليه، وما خالفه فتوه منه واجتنبوه، واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى، وأن ما في هذه الدنيا قليل يفنى، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الناس، اعبدوا الله واشكروه على نعم لو رام فرد من أفراد العباد أن ينسي ما أنعم به عليه في خلق كل من أعدائه أو حاسد من أواسه لم يقدر على ذلك، فكيف بما أدى ذلك من النعم في جميع ما خلقه الله في بدنه والنعم الواصلة إليه في كل وقت لا تنوها واختلاف أجناسها. اللهم إنا نشكرك على كل نعمة أنعمت بها علينا مما لا يعلمه إلا أنت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين صلاة ترضيك وترضى بها عنا. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المؤمنين. الحمد لله الذي تحير دون إدراك جلاله وعصمته القلوب والخواتر وتكل في مبادئ إسراخ أنواره الهداه والنواصر. نحمده تعالى ونشكره على ما له علينا من ذنوب اللسان، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في سنة. أما بعد، فاعلموا أن عباد الله هي سبب الفوز والنجاة وسبب السعادة والفلاح. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. واتهدوا عباد الله أن لا يراكم مولاكم حيث نهاكم، وأن لا يفقدكم حيث أمركم في الحديث: المهاجر من هاجر سوء، والمجاهد من جاهد نفسه أوى. واغتنموا في سهركم آسى نصر الخليل منه الباخي منه الباخي، فإنه أحد الأمم التي الحمل السارح فيها عند الله يسكو، فإنه كله وقت رحمات وأتيات. واغتنموا هذا الخير الأسيم وحمله في يوم ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال الله تعالى: فمن يحمل مثقال ذرة خيرا يرى، ومن يحمل مثقال ذرة شرا يرى. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المؤمنين. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تقبل منهم، ولا تجعلنا من الذين درس يكون في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، ولا تحرمنا أجر هذه الهبة ولا أجر خيره. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر أمنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط